السلام عليكم اصدقائي، فيديو جديد. بيزلاف في العيون، بيزلاف في العيون، قناة الحسانية. غادي نشاركو معكم فيضان من جديد 2025. وتم ولك الله تكلم بالحسانية ولا سكت، الله تكلم بالحسانية ولا سكت. انت داير القناة بزاف في العيون وتقول لنا نتكلم بالحسانيه وانت تكلم لينا بالدارجه. انت مالك واكل شيء؟ ياك ما مريض، ياك ما مريض. والله وخير فيكم. تحياتي الصحراويين، تحياتي الناس الجنوب ديال الاقاليم الجنوبيه، تحياتي الناس ديال الصحراء المغربية. والله الا وخيرت فيكم. الله تخرصوا السحب، كانت السحاب، نزلت السحاب البارح في الليل ووصل الفيضان. انتم تشوفوا الواد، لا الواد غادي في الطريق وبزاف هو ما هو عنده ما يدار. الله يقيس مع الاودية ويصور الاودية وطيروا يلا ويقول شي. حنا ما السحاب، حنا السحاب راه شفناها قبل منك. الا كان الله صحاب شفناها قبل منك. طيرك يلا، وانت مريض ولا مالك؟ كنعتذر لكم، الريح الحسانيه بعض المرات كتكون قاصحة، والله الا قاصحة بالله. تكلم بالحسانيه. اذا السحاب تبارك الله. نرجعوا لكم بالدارجة، الحسانيه صعيبة. نرونو نديرو الشلاضه. ايوا كانت البارحة العاصفة رعديه وكانت امطار غزيرة كما كتشوفوا. هذا الواد اللهم بارك، جينا باش نصور لكم هذا الواد، وهذا الفيديو هو الاخر باش نكونوا واقعيين. صورنا الفيديو الاول ديال احمد بزاف، القناة احمد بزاف بالفرنسيه بالعربية، زائد بزاف في طنجه، زائد بزاف في اكادير اللغة الامازيغية. ودابا هذا الفيديو هو الاخر. نتمنى ان شاء الله نصوروا هذا الفيديو باش نمشيو بحالنا، نمشيو للمونتاج. ايوا كما كتشوفوا حاليا كنتواجدوا في سميمو، منطقة ديال سميمو. هذا الواد تبارك الله كبير اللهم بارك، واد رائع جدا. وهذا الواد داز البارح في الليل، باش نكونوا واقعيين الواد داز البارح في الليل. ها انتم سمعوا الجرة اللهم بارك. هذا واد ديال سميمو كيجيب الفيضان من هاد الجبوله. باش نكونوا واضحين، الشتاء ممكن تكون نهار الحد، نتمنى ان شاء الله الشتاء تكون من جديد. و سميمو هو هذا القنطرة من تما، كاينه واحد القنطرة في الاتجاه. شوفوا الجرة، هذا السيول والفيضان اللهم بارك. اذا نتمناو هذا الفيديو ينجح لينا، وبارطاجيوه اخوتي باش نطلعوا هذه القناة حتى هي بزاف في العيون. باش نكونوا واقعيين، مشاكل معقدة خاص في هذه القناة، ما عنديش الوقت باش نكونوا واقعيين. راكم عارفين يكون عندي واحد الوقت مناسب غادي نطلعها حتى هي، ولكن مرة كنحط فيها الفيديوهات، وفي نفس الوقت القناة محتاجه فيديوهات الجديد. انا عرفت المشكل فين كاين، خصنا فيديوهات جداد، ولكن فين تجيبهم؟ هذا هو المشكل، فيديوهات جداد ما كاينينش. دابا هذا الفيديو جديد غنحطو ف la chaîne، غادي تشوفوا الفرق كبير جدا بحال هذوك الفيديوهات اللي كنديروا لهم اعاده. القناة باقي ما فيهاش واحد المجهود، واحد الجهد باش نديروا فيها الاعادة الفيديوهات. لا باقي مازال القناة صغيرة، قناة كانت قديمة، تفتحت واحد المدة هادي وما اشتغلناش فيها، هذا هو السبب التفاعل ما كاينش. ولكن تكون عندي الوقت ان شاء الله غنطلعها. انا عرفت ال système باش كيطلعوا القنوات، وعرفت كيفاش نشتغل، وعندي واحد التجربة كبيرة في هذا الميدان. اذا نتمناو ان شاء الله يكون خير، هادشي كنتمناو. ها انتم كما كتشوفوا هذا سميمو، هنا ال village ديال سميمو. هذه القنطرة، هذا واد وطيرك يلا، ما هو تقول شي فيه نفع.